السلام عليكم، أهلا بكم في المحاضرة الخامسة من سلسلة تعلم بايثون من الصفر. في المحاضرة اللي فاتت عرفنا إن أي قيمة بندخلها باستخدام الانبوت فانكشن بيكون نوعها string، وعرفنا ده باستخدام التايب فانكشن. طيب لو المستخدم كتب رقم واحنا عايزين نجمعه أو نضربه نعمل إيه؟ هنا بنستخدم التايب كونفرجن. يعني إيه تايب كونفرجن؟ ببساطة هو تحويل نوع البيانات من نوع إلى نوع آخر. في بايثون عندنا أشهر 3 دوال للتحويل. أول فانكشن معانا هي الانت فانكشن، ودي بتستخدم لتحويل القيمة إلى عدد صحيح. تاني فانكشن معانا هي الفلوت فانكشن، ودي بتستخدم لتحويل القيمة إلى عدد عشري. وتالت فانكشن معانا هي الاستر فانكشن، ودي بتستخدم لتحويل القيمة إلى نص. خلينا نبدأ بالانت فانكشن. لو عملنا فاريبل اسمه each وخزنا جواه 20 ما بين دبل كوتيشن، لو كتبنا print type of each مجرد ما نعمل run هيقول لي ان نوع المتغير ده str. لكن لو كتبنا كلمة n قبل الايدج مجرد ما نعمل run هيقول لي integer، وكده اصبح رقم صحيح ونقدر نعمل عليه عمليات حسابيه. طيب لو الرقم فيه فاصله عشريه، كل اللي احنا هنعمله هنستخدم الفلوت فانكشن. لو عملنا فاريبل اسمه برايس وخزنا جواه O.5 ما بين دبل كوتيشن، لو عملنا print type of price مجرد ما نعمل run هيقول لي str. طيب علشان نخليه float كل اللي احنا هنعمله هنكتب كلمة float قبل O.5. نفس الكلام لو عايزين نحول الرقم إلى نص، طبعا هنستخدم ال str function. لو عملنا variable اسمه num وخزنا جواه 10، لو عملنا print type of num مجرد ما نعمل run هيقول لي integer. طيب لو عايزين نحول الرقم ده إلى str كل اللي احنا هنعمله هنكتب number equal str، نفتح قوسين ونكتب النمبر بتاعنا. لو عملنا print type of number مجرد ما نعمل run هنلاحظ ان النوع اتغير من integer الى str. لكن خد بالك التحويل لازم يكون منطقي. يعني لو كتبنا n فتحنا قوسين كتبنا كلمة احمد ما بين دبل كوتيشن، مجرد ما نعمل run هيظهر لي value error. طيب ليه؟ لان بايثون مش هتعرف تحول كلمة احمد الى رقم، اذا لازم نستخدم الاند مع الاعداد الصحيحة، الفلوت مع الاعداد العشرية، والاستر لتحويل اي قيمة الى نص. وفي المحاضرة الجاية ان شاء الله هنبدأ نتعلم الاوبريتورز، وهنعرف ازاي البايثون بتجمع وتطرح وتضرب وتقسم وتنفذ العمليات الحسابية. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لي لايك وشير، وما تنساش تتابع صفحة برمجة في دقيقة علشان تكمل السلسلة للنهاية.